شفت المميزات والشغل اللي في الجهاز والحلويات والحاجات المحترمه اللي في الجهاز. ده تحويل فقط وحصري على قناه شروحات بلانسات باليو اس بي من غير لودر خالص. والشكر خاص لكل الناس المحترمه الجميله بجد على القناه في تعليقاتها المميزه. وان شاء الله في بث مباشر هعمله قريب عشان خاطر نحل مشكله ان انا ما بقدرش ارد على التعليقات على كل الناس، وده حاجه بتزعلني قبل ما بتزعل اللي باعت التعليق بتاعه. فانا معلش بعتذر لكل الناس، والله غصب ظروف والشغل وكده. اصحى معايا لان اللي هوريهولك النهارده مش هتشوفه الا على قناه شروحات بلانسات فقط لا غير. اشترك في القناه، اعجاباتك تعليقاتك الجميله. الجهاز النهارده حل مشكله انجاز. المشكله دي يا جماعه بتقابلنا في اجهزه جديده لسه نازله السوق زي البروتك بي 11. هقدم لك النهارده سوفت وتحويل وحل المشكله. اوعى تطول الفيديو عشان ما تخسرش جهازك خالص. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعزائي شروحات بلانسات في كل مكان، يا رب تكونوا بخير وبسعاده دايما يا رب. جاي لكم النهارده بموضوع وسوفت وتحويل وحل مشكله انجاز في اجهزه موجوده في السوق وعند كل الناس. اجهزه سان بلس 1506 اتش في، مش راكي، هو متحول لكن الريموت تايمر، عدسه تايمر، ملف تايمر. الاجهزه ديت موجوده عند ناس كتير، ولكن للاسف في مشكله قابلتها بتطلع رساله انجاز. ايه الحل يا عم بلال؟ انت بتقول في تحويل وفي سوفت وفي حل مشكله. ان شاء الله النهارده هقدم لكم حاجه محترمه، حاجه هتعجبكم. يلا فاصل ونواصل. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. اول حاجه نصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. تاني حاجه ما تنساش تعمل اعجاب للفيديو، اشتراك للقناه، تفعيل زر الجرس لكي يصلك كل ما هو جديد في عالم الرسوفرات. ايه موضوع النهارده يا عم بلال؟ معانا النهارده جهاز بروتك بي 11. الجهاز ده كنا عملنا له شروحات قبل كده. الجهاز ده سان بلس 1506 اتش في، فلاشه 4 ميجا بدون واي فاي داخلي. الجهاز ده اكتريه الناس بتقول عليه المتحول او المونتاج. الجهاز ده يا جماعه في مشكله حل انجاز. طبعا الرساله ديت عقيمه وشفناها قبل كده واتكلمنا عنها وعملنا سوفت، ولكن النهارده جاي لك اوريك تحويل مميز وهنحل المشكله ان شاء الله مع بعض، ونشوف مع بعض ايه السوفت وايه حل المشكله. وما تنساش تعمل اشتراك للقناه عشان تقدر تحصل على كل الشروحات والفيديوهات والحاجات اللي بنقدمها على القناه بدون اي مقابل خالص. فالمشكله وهيبقى عن طريق اليو اس بي، مفيش لودر خالص وفضل من ربنا من تعديلي الشخصي. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. الجهاز لسه على وضعه الاصلي اهوت زي ما حضراتكم شايفين، كنا عملنا له شروحات قبل كده. ده منيو الجهاز زي ما حضراتكم عارفين. بصوا بقى يا جماعه، الجهاز على وضعه ده بحلاوته بمشاكله بهمه بمشكله رساله الانجاز، كل الكلام اللي احنا عارفينه ده. احنا هنجرب دلوقتي تحويل مميز لجهاز لسه نازل السوق. الناس كلها نفسها تعرف ايه السوفت ده او ايه هو الجهاز ده وايه امكانياته وليه طالعين بيه القلعه من غير ما نعرف حاجه. انا زيكم هنجرب ونشوف، وانا الحمد لله معدل السوفت عن طريق اليو اس بي، مش هتخسر حاجه خالص. ده الجهاز لو وصلت سلك الاشاره هيطلع رساله انجاز على القناه بره، وتضغط اوكي، الجهاز يقفل ويمسح القنوات ويعمل مشاكل كتير. ان شاء الله باذن الله في اخر الفيديو لازم نوصل ان شاء الله لحل مشكله الرساله. هنخش بقى نجرب التحويل اللي انا بقول عليه. جهاز سحب معانا السوفت تمام زي ما حضراتكم شايفين. عايزين نتأنى في الشرح عشان محدش يخسر الجهاز بتاعه. جهاز بيقبل عن طريق وصلة تحديث عادي، ولكن احنا عايزين نمشي الخطوات واحدة واحدة بدون اي مشاكل. متنساش تعمل اعجاب للفيديو، اشتراك للقناة، تفعيل زر الجرس ليكسر كل ما هو جديد في عالم الرسوفرات. اللي جاي احلى ان شاء الله. وهنا تنبيه لكل الناس كلها تشترك، لان بفضل من ربنا عشان تقدر تحصل على كل الشروحات والفيديوهات بدون اي مقابل لازم تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. وتعليقاتكم الجميله والشكر خاص لكل الناس المحترمه الجميله بجد على القناه في تعليقاتها المميزه. وان شاء الله في بث مباشر هعمله قريب عشان خاطر نحل مشكله ان انا ما بقدرش ارد على التعليقات على كل الناس، وده حاجه بتزعلني قبل ما بتزعل اللي باعت التعليق بتاعه. فانا معلش بعتذر لكل الناس، والله غصب ظروف والشغل وكده. نحاول نوفر كده وقت ان شاء الله ونعمل بث مباشر جميل لكل الناس عشان خاطر نقدر نرد على كل الناس في كل المشاكل اللي بتقابلهم في اجهزتهم. عندنا قناه عليها ما شاء الله اكتر من 90% من معالجات الرسوفرات بكل انواعها وشروحاتها. الناس بس تدور، وزي ما قلت في شروحات قبل كده خش على قوائم التشغيل. الجهاز سحب معانا السوفت تمام. هنرجع لموضوعنا الاصلي. الجهاز سحب معانا ده السوفت والجهاز اللي لسه نازل السوق جديد. ركز معايا بقى في الشويه اللي جايين دول، كل اللي فات كوم واللي جاي ده كوم تاني. الجهاز فتح معانا تمام. الجهاز اللي بنتكلم عليه ترومان. خلي بالك بقى على السريع كده، هنضغط منيو. الجهاز ابيض واسود، الجهاز ابيض واسود. هننهض نعمل ايه بقى؟ خلي بالك معايا، هنخش في ثانيه كده على
الاعدادات، هننزل على ضبط المصنع، ركز معايا، هنعمل 4 اصفار، ريستور اول. الجهاز هيقلب معانا الوان، خلي بالك زي ما انت زي ما حضرتك شايف بالظبط، الصوره بمليون كلمه. الجهاز رجع تمام معانا الوان. طب في رساله هنا فوق عقيمه هنا ظاهره فوق كده، تمام. هل الرساله ديت لو وصلنا اشاره او اي حاجه هتعمل اي مشكله؟ هنجرب دلوقتي، بس ركز معايا. ده السوفت والريسيفر اللي بقول لك لسه نازل جديد من اجهزه التورمان. ده شكل المنيو، حاجه جميله حاجه محترمه، ولكن هو تبع اجهزه المتحول. الريسيفر ده يا جماعه مش سان بلس، ده كده يعني 1506 اف في، يعني ريموت تايمر، عدسه تايمر، اشاره، كل حاجه شغاله تمام. وفوق كل ده يعني مثلا ريموت زي كيو ماكس هتلاقيه شغال، بيدعم ريموتات كتير، بيدعم ريموتات كتير. اول حاجه كده زي ما قلنا لكم هنخش على الاصدار يعني الفيرجن. جهاز زي ما قلت لحضرتك ترومان، ده اسم الريسيفر. عندنا بقى المعالج بتاعه 1506 اتش في، فلاشه، رامات 512، فلاشه 4 ميجا بدون واي فاي داخلي، بيدعم فلاشه الواي فاي اللي هي الجديده فقط لا غير. ما علينا، هنرجع باك زي ما حضراتكم شايفين نجاح الاتصال. هنرجع باك على السريع كده، خلي بالك بقى وركز معايا في الشويه اللي جايين دول. الضبط، هننزل على السوبر سيتنج، هنخش على الريد شير اول اختيار، هتلاقي الجهاز معانا زي ما حضرتك شايف بالظبط. هنرجع باك، هنخش على السيتنج، هننزل على ثالث اختيار، وزي ما حضرتك شايف ده الشغل اللي الجهاز بيدعمه. يعني مثلا اوكي، زي ما حضرتك شايف. تعمقوا بقى في السوفت براحتكم خالص، وخلينا بقى في المهم. طب احنا هنثبت على السوفت ده يا عم بلال ولا لا؟ والرساله اللي طالعه لنا فوق، احنا مع بعض اهو هنجرب ملف قنوات وهنشوف ايه اللي هيحصل. ملف القنوات بتاعه يا جماعه هو ملف التايمر عادي. جهاز سحب معانا الملف تمام، هنصبر لحد ما الجهاز يفتح. جهاز فتح معانا تمام، نجرب بقى كده مثلا سلك الاشاره كده ونشوف الجهاز شغال اشاره ولا لا. بسم الله. زي ما حضراتكم شايفين الجهاز شغال تمام معانا. حضرتك عايز تثبت على نفس السوفت والرساله دي تتلاشاها خالص ولا اكنك شايف حاجه معاك، وانت شفت المميزات والشغل اللي في الجهاز والحلويات والحاجات المحترمه اللي في الجهاز. ده تحويل فقط وحصري على قناه شروحات بلانسات باليو اس بي من غير لودر خالص. هتدي لي الجهاز بتاعك بس تخش على الاصدار زي ما دخلنا وتشوف نفس الجهاز ده. يا جماعه قلنا سان بلس 1506 اتش في، لسه اجهزه نازله السوق جديده، وفي منها نزل في الفترة اللي فاتت برضو انواع كتير شبيهة زي البروتيك اللي انا شغال عليه النهاردة البي 11. فوق كل ده يا جماعة الجهاز ده متحول يعني مونتاج، مش سان بلس داك. يعني مثلا ما ينفعش تديله سوفتات السان بلس داك اللي هي 1506 تي في والحاجات ديت، لا مش هيقبل معاك خالص. فعشان ما نخسرش الجهاز ما تطولش في الشرح، اسمع الشرح كامل. طب هنا بقى في واحد يقول انا عايز ارجع للسوفت الاصلي بس نحل مشكلة انجاز. احنا كل ده بنسعى عشان خاطر ان احنا نتلاشى مشكلة انجاز. سوبر تمام، سوبر سريع، حاجه محترمه، حاجه جميله زي ما انتم شايفين. المنيو كل حاجه تمام في الجهاز، تعمق في السوفت براحتك. احنا دلوقتي تشكر يا عم بلال على السوفت المحترم والجميل ده والتحويل الرائع ده، بس احنا دلوقتي عايزين نشوف حل لمشكله انجاز على السوفت الاصلي. هل في حل للمشكله ونشيل الرساله اللي فوق ديت؟ في حل برضو، ما تطولش الفيديو، يلا نخش على الحل. هنجرب ده السوفت عن طريق اليو اس بي برضو، انا معدله لنفس الاجهزه بدون اي مشكله. هنجرب كده بسم الله. الجهاز سحب معانا السوفت تمام. يعني ايه ملخص موضوعك يا عم بلال عشان خاطر ما تلخبطناش؟ بصوا يا جماعه، مشكله النهارده كانت حل مشكله انجاز. الريسيفرات ديت في منها اشباه كتير. الريسيفرات ديت بينقال عليها المتحوله او المونتاج سان بلس 1506 اف في. نازل لك النهارده بتحويل وسوفت وحل مشكله. عملنا التحويل الحمد لله وحلينا مشكله انجاز، وده السوفت الثاني على وضعه الاصلي عشان نشيل الرساله العقيمه اللي فوق ديت، وهيبقى الجهاز برده ما فيش فيه مشكله انجاز. وزي ما شفتوا التحويل، مميزات التحويل في زي ما حضرتك شفت كده في الشرح، واحدث اصدار اليوتيوب، سرعه في الاداء، منيو جديد، كل حاجه تمام، ملف قنوات، جهاز شغال اشاره، كل حاجه فول اوبشن. واتمتعوا بالسوفت براحتكم. احنا بنجرب دلوقتي السوفت على وضعه الاصلي عن طريق اليو اس بي، وتقدر تتنقل بين السوفتات عادي سواء للتحويل او ترجع للسوفت الاصلي، بس بقى مش السوفت القديم اللي هو فيه المشكله، لا سوفت جديد هيحل المشكله وهيشيل الرساله ديت. عايزكم تتمتعوا بالسوفتات اللي جايه افضل ان شاء الله، في شويه شغل حلوين، وكل السوفتات لكل المعالجات ان شاء الله قريبا على القناه. عايزين الدعم للقناه، وعايز تعمل مشاركات لكل اصدقائك وكل الناس اللي بتحبك عشان تقدر برضو توصل للقناه
وتستفيد زي ما حضرتك بتستفاد، اعمل اللي انت عايزه على القناه. وفي هنا الناس اللي بتنقل الشغل ومجهود غيرها على الجروبات والمنتديات، عارفين كل ده، بس يبقى عيب لما تقول ان هو منقول، دي حاجه بترجع لكل واحد. جهاز فتح معانا تمام على وضعه الاصلي. طب نعرف ازاي يا عم بلال ان هو يعني هنا مثلا تلاقي نفسك قائمه القنوات، هنا برضو تلاقي نفس قائمه القنوات. لو عملنا منيو، ده المنيو الاصلي بتاع الجهاز زي ما حضراتكم شايفين. طب احنا دلوقتي يا عم بلال هنعرف ازاي اتحلت مشكله الانجاز ولا لا؟ انا دلوقتي هجرب وهرجع لكم اقول لكم هل فعلا الرساله اتشالت ولا لا. بما يرضي الله يا جماعه، بعد ما جربت قناه واثنين وثلاثه وعشرة، بفضل من ربنا الرساله اتشالت خالص. يعني ده السوفت الاصلي وحلينا مشكله انجاز بفضل من ربنا، والجهاز معاك تمام بعد السوفت الحديث اللي نزلناه. منيو الجهاز شغال، كل حاجه في الجهاز شغاله بدون اي مشاكل، ملف القنوات كل حاجه زي ما هي على الجهاز. تمتع برضو بالسوفت براحتك عادي، عايز تحول جهازك هتحول. طب نخش كده نشوف برضو السوفت الجديد ده، هل في اضافات، في مميزات، في شغل جديد ولا لا. طب هنا بقى عندنا بقى، طب خد عندك بقى، ده ميزه في السوفت اللي بقدمه لك النهارده، ان هو بيقدر يدعم اليو اس بي كابل. التحويل كان بيدعم الواي فاي فقط لا غير. هنخش على خليها واي فاي، هندخل واي فاي ونبذه سريعه كده نشوف ايه الجديد في السوفت. الجهاز بيدعم معانا الفلاشه الجديده زي التحويل، يعني هنا حاجه محترمه. هنرجع باك زي ما حضراتكم شايفين، الجهاز بيدعم يو اس بي كابل وبيدعم معانا الواي فاي زي ما قلنا، والريسيفر عمل معانا نجاح الاتصال اهوت. هنرجع باك، هنخش على ابجريد، هننزل اخر اختيار. لو دخلنا على الاختيار الاولاني ده زي ما حضرتك شايف بالظبط، هنرجع باك، هننزل على الاختيار الثاني، هنرجع باك. تمتع بالسوفت براحتك، كل اللي نفسك فيه موجود الحمد لله بفضل من ربنا. حلنا لك مشكله انجاز، وفوق كل ده عملنا لك تحويل محترم، تحويل مميز. انا بصراحه من وجهه نظري يعني الفرق بين التحويل ده والتحويل اللي فات مش كتير، لان هو فرق الرساله الصغيره البسيطه اللي بتظهر فوق ديت، ودي مش هتروق اي حد يعني عادي. ولكن اللي انت عايزه عندك السوفت ده وعندك السوفت ده. وهنا يبقى وصلنا لنهايه موضوعنا النهارده. كان موضوع جميل، سوفت تحويل وحل مشكله انجاز لكل اجهزه البروتك ب 11 والاشباه لحل مشكله انجاز. الجهاز اللي كان معانا سان بلس 1506 اتش في، هو مش داكي ولكن رامات 4 بدون واي فاي داخلي. في ناس بتقول عليه المتحول وفي ناس بتقول عليه المونتاج. الجهاز ده عدسته تايمر وريموت تايمر وملف قنوات تايمر، ولكن للاسف فضل من ربنا بعد السوفت اللي شفتوه النهارده معانا والتحويل الجميل ده الحمد لله حلينا مشكله الجهاز. وزي ما شفتم في اضافات وحاجات مميزه في شرح النهارده. ما تنساش تعمل اعجاب للفيديو واشتراك للقناه، تفعيل زر الجرس ليصل كل ما هو جديد في عالم الرسيفرات. يا رب تكونوا استمتعتم بالشرح واستفدتم منه. انتظرونا في سوفت وشرح قادم على قناتكم الجميله قناه شروحات بلال سات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اعزائي شروحات بلال سات في كل مكان.